وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم زد أهل هذا البيت إيمانا وعلما وعملا ودعوة وجهادا في سبيلك وابتغاء مرضاتك. اللهم زدهم في كل خير. اللهم زدهم صحة وعفة وحلما وحكمة وعافية ومعافاة ونورا ورفعة وعزا في الدنيا والآخرة. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا محزونين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.